ازيكم عاملين ايه؟ بقالي فترة كبيرة قوي ما نزلتش فيديو. النهاردة كنت بتكلم مع واحدة كده اعرفها، يعني واحدة معرفة. فالمهم ان احنا كنا قاعدين نتكلم، يعني الكلام جرى بعضه، فاتكلمنا في مواليد التسعينات. انا مواليد التسعينات وهي كمان من نفس السن بتاعي، يعني وتقريبا يعني نفس السنة كمان. فكانت قاعدة بتقولي ان هي قعدت مع حد وكده، حد من صحابها يعني. فبيقول لها انت ليه ما اتجوزتيش لغايه دلوقتي؟ انت 27 او انت 28 سنه، فليه لغايه دلوقتي انت مش متجوزه؟ انت عملتي ايه في حياتك؟ المهم قالت ان انا قلبت الموضوع فن، يعني قلبت الموضوع ضحك وهزار ومش عارفه ايه، والموقف عدى. بس بعد ما روحت قالت انا يعني بتقول انا عايزه احكي لك. فبتقولي الموقف ضايقني جدا والسؤال ضايقني جدا، فانا اعمل ايه يعني؟ فانا مش عارفه، ما ممكن الناس اللي بتجيلي دي ناس مش مناسبه. الناس مش مناسبه ليا، معرفش ايه اللي مثلا ايه اللي بيحصل، او هل الموضوع ده. فقعدنا نتكلم انا وهي هل الموضوع ده قدر او نصيب. قعدنا نتكلم عن مواليد التسعينات. فلما قعدت اتكلم على مواليد التسعينات حسيت ان احنا في مرحلة كده اللي هو ايه، احنا في النص، فاهمين؟ يعني شوية فئة كده من اصحابنا اتجوزوا وخلفوا، وفئة تاني بيتطلقوا، وفئة تانية عايشين عشان العيال، وفئة تانية اللي هم عملوا مشاريع وبيزنس بقى وناجحين ما شاء الله، وفئة تانية اللي هم في النص كده، ولا اللي هم اتجوزوا وخلفوا، ولا اللي هم عملوا مشاريع ونجحوا قوي، يعني تحس ان كده. فهم اللي انا وصلت له ان انا وهي في نفس الفئه اللي احنا في النص كده. فبجد يعني انا مواليد التسعينات، يعني مواليد التسعينات يعني صعبانين عليا جدا، اللي انا منهم. اللي هو انت مش عارف تلحق مين ولا مين، ولا تعمل ايه ولا تعمل ايه، من كتر الحاجات اللي كتير قوي في حياتنا، ومن كتر الحاجات اللي كتير قوي اللي حاصله. فالواحد يعني بجد ما بقاش عارف يعني يعمل ايه ولا يعمل ايه، او تلحق مين، او مين السبب، او هل اي تأخير ده يكون منك انت، او يعني انا الحقيقه مش عارفه يعني. فانتوا قولوا لي ايه الحل، او الناس اللي مواليد التسعينات، يعني انتوا شايفين ايه بجد؟ يعني لان الموضوع بقى اوفر قوي. ان هو في فئه كده تحس ان هم تايهين، والفئه التانية اللي اتجوزوا انتوا ليه ما اتجوزتيش لغايه دلوقتي؟ انتي المفروض تتجوزي، انتي مش عارفه ايه. فموضوع الجواز ده حاجة كبيرة قوي وحاجة مش سهلة. انا الحقيقة شايفة كده، وشايفة ان هو قرار صعب قوي، مش سهل ان هو يتاخد. مش سهل ان انت تقرر حد يعيش معاك بقية حياتك. فيعني انا بختار حد يكمل معايا بقية حياتي، فاهمين؟ فالموضوع مش سهل نهائي خالص ان حد ياخد القرار ده بسهولة. او حتى بالنسبه لي انا بحس الموضوع ده مش سهل، يعني بخصوصا كل التجارب اللي حوالينا، وكل الناس اللي حوالينا ان انفصلوا، وكل الناس اللي مكملوش. في نسبه مكملين ما انفصلوش، بس الحقيقه دي نسبه قليله قوي. فدي حاجه تخليك تكون حذر جدا في الخطوه دي، ودي حاجه تخليك تكون حريص جدا عن ان انت تاخد الخطوه دي، وان انت لازم تفكر لو هل الشخص ده مناسب ولا لا، هل متفاهمين ولا لا. يعني في عوامل كتير قوي. حاسه ان انا دخلت منكم في موضوع تاني، اللي انا جايه اتكلم عليكم على مواليد التسعينات، اللي انا بقيت منهم، واللي مش عارفين ايه الوضع اللي احنا فيه، او ما يسمى ايه الحاله اللي احنا فيها دي. فلو انتوا عارفين، او حد يعني لو حد عارف، يعني مش عارفه اقول ايه. يعني انتوا لو حد عنده حاجه يقولها، او حد عنده حاجه ان هو يوصف بيها الوصف الصح او الدقيق ايه الوضع اللي احنا فيه ده. قولوا لنا بجد ايه، يعني ايه الحاجه اللي احنا فيها دلوقتي يعني. يلا الحمد لله على كل حال.